القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. وقال تعالى: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال ربنا جل جلاله: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. صدق الله العظيم. ثمامة بن أثال رضي الله عنه كان سيد بني حنيفة من اليمامة، خرج من بيته معتمرا يريد العمرة وهو مشرك على دين قومه. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أرسل سرية قبل نجد، جهة نجد، فأسرت ثمامة بن أثال وكان سيد قومه. أسروه وأتوا به إلى المدينة المنورة، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يربط بسارية من سوار المسجد. وها هنا توقف وسل: هل فقد النبي صلى الله عليه وسلم محبسا آخر يحبس فيه ثمامة بن أثال؟ والجواب لا، بل كان عمدا فعل النبي صلى الله عليه وسلم، فعل به ذلك ليسمع كلام الله الذي كان يتلى في مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ربط ثمامة بن أثال بسارية من سوار المسجد، فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم أول يوم فسأله: ماذا عندك يا ثمامة؟ فأجاب: عندي كل خير يا محمد، إن تقتل ذا دم، وإن تنعم على شاكر، وإن كنت تريد المال فسل تعط منه ما شئت. وتأمل معي أيها المشاهد، الأسير لا يخلو من الخصال الثلاث: إما أن يقتل، وإما أن ينعم عليه فيطلق سراحه، وإما أن يفتدى بمال. فخير ثمامة بن أثال النبي صلى الله عليه وسلم الخيارات الثلاث، ولكنه في كل خيار منها ذكر العاقبة. قال: إن تقتلني فأنت لا تقتل إنسانا عاديا، إنما تقتل من له دم يطلب بدمه، يعني فاحذر أن قومي سينتقمون. وإن تنعم فتطلق سراحي
فأنت تنعم على شاكر، على من يستطيع رد الجميل ويشكرك. وإن كنت تريد المال فسل تعطى منه ما شئت. تريد الفدية فخذ من المال ما تشاء، لا يحدد، أنت الذي تحدده ما تريد من المال. وكان الرجل سيد قومه صادقا في مقاله. تركه النبي صلى الله عليه وسلم أول يوم، وجاء إليه ثاني يوم وسأله نفس السؤال فأجابه نفس الجواب. ثالث يوم نفس السؤال، أجاب نفس الجواب. لكن تلاحظ أنه في ثالث يوم قدم الإنعام فقال: إن تنعم تنعم على شاكر، وإن تقتل تقتل ذا دم، وإن كنت تريد المال فسل تعطى منه ما شئت. أمر النبي صلى الله عليه وسلم في ثالث يوم أن يطلق سراح ثمامة بن أثالى وأن يخلى سبيله، فمضى وخرج، لكن لم يذهب إلى قومه، لم يرجع إلى بلدته وإلى رئاسته ومكانته، وإنما ذهب ودخل أقرب حديقة عند المسجد وكان بها ماء، فاغتسل وتوضأ وتطهر ورجع إلى المسجد، وقال أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. ثم ذكر حاله. وبعد 3 أيام قال: يا رسول الله، كان وجهك أبغض الوجوه كلها إلي، فلقد أصبح وجهك أحب الوجوه كلها إلي، وكان دينك أبغض الدين كله إلي، فلقد أصبح دينك أحب الدين كله إلي، ولقد كان بلدك أبغض البلاد كلها إلي، فلقد أصبح بلدك أحب البلاد كلها إلي، وأنا أريد العمرة، فماذا تأمرني؟ كأنه يقول الآن أنا لست في اختياري، أنا الآن صرت جندا من جنودك، فماذا الذي تأمرني؟ فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يعتمر وأن يكمل طريقه، ودعا له بالخير. فجاء ثمامة بن أثال إلى مكة معتمرا، ولكنه الآن جاء معتمرا مسلما. فقالت له قريش: أصبأت يا ثمامة؟ قال: ما صبأت، ولكني أسلمت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لرب العالمين، ووالله يا معشر قريش لا تأتيكم حبة قنطة من اليمامة حتى يأذن فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا ترى أنه ضرب عليهم الحصار الاقتصادي ومنعهم من الحبوب التي كانت تؤتى لهم، الحبوب المأكولة التي كانت تؤتى لهم من اليمامة، إلا بإذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فما كان منهم إلا أن يتوسلوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليرفع عنهم هذا الحصار. هذه كلها نتيجة سماع كلام الله تبارك وتعالى. لذلك حبسه النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد ليسمع كلام الله. وصدق الله تعالى: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كم من الفوائد وكم من الخيرات جرت على يد ثمامة بن أثال بعد أن أسلم، هذا كله بسبب سماعه لكلام رب العالمين. أسأل الله أن يهديني وإياكم ويشرح صدري وإياكم للإسلام. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني،
فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.